السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ اموركم هانيه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما يخصكم حتى خير. ايوا الحمد لله، دايرين مع شي صهد؟ الحمد لله، كل حاجة كتجي في وقتها، يبغى الصحة والسلامه. ايوا الحمد لله. كما كتشوفوا البنات، عندي هنايا هذا الكوكوط دايرة فيه الدجاج، ونصايب لكم واحد الطنجيه مراكشيه. عندي هنايا الدجاجة قطعتها. في المقادير عندي هنايا، هانتوما غادي تشوفوا، عندي هنايا الثومه غادي نحكها، حكيت واحد جوج فصوص ديال الثومه. هنايا عندي هنايا 3 د الريوس ديال الثومه، هادو كبارين غادي نديرهم هكا بقشورهم. غادي ندير الكمون، هذا الكمون طحنته على يديا، معلقه صغيرة، نديرها صغيرة بزاف، ماشي داك اللي كنخلطو بها الزميطه وداكشي. عندي هنا واحد الضمة ديال الزعفران، عندي واحد شوية ديال الخرقوم. نتوما الا عندكم الزعفران شعره ديروها في واحد نص كاس ديال الماء وخليها ترطب عاد ديروها. عندي هنايا السمن، غادي ندير غير شوية، هذا راه السمن حار، غير راس معلقه اللي درت. وعندي هنايا الحامض مصير، ما درت لا كمون، ما درت لا ملحة لا والو، غادي ندير غير هادي كافيه. انا كتعجبني هاد الحامض هذا نجيه. وغادي ندير الزيت، وغادي ندير هنايا نص كاس ديال الماء صافي. وغنسد عليه دابا الكوكوط. الا عندكم الكمون حبوب ديروه، انا ما تصابش عندي الكمون حبوب، داكشي علاش ما درتوش. اوه هاد الجلدة هنا كتطلع لي. باش كاع تحصى هنايا. كنخلطوها بحال هكا، دخل فيها داك العطريه. يلا خليكم معايا من بعد ما طيب. هنا كنوجد شلاضه، ما درت غير شلاضه ديال الخس ومطيشه والبصله. غادي ندير هنايا، غادي نسقي نغرف هاد الطاجين هذا. هانتوما كما كتشوفوا راه طاب والبوطه كتكون مهيله. هانتي درت فيه غير داك نص كاس ديال الماء صافي وطاب فيها. دابا غادي نغرفها هنا في هاد الطاجين. كندير فيها هاد المريقه هادي، هانتي يلا خليكم معايا، ما تنساونيش البنات بال like لا جاتكم بخير.